وقف يحرس خيام حسين على مهرة يدير العين لن ينظر أشد منظار يشطر كل قلب شطرين شاف سكينة من خيمة إلى خيمة تجرونين ناداها بحنان وقال إيش صاير يا بنت حسين ما ردت ولا بكلمة بس رفعت له الإيدين شاف الطفل عبد الله ضامي غاير العينين شوف الطفل يا عمي أصفر ذابل الشفتين حالة مزق فادي خوفي نفقده الحين شنو رد العباس ضمها وضم أخوها وياه وناداها يا نور العين اسمع اسمع وناداها يا نور العين أجيب الماي يا سكينة ولو كلفني يتشفل ولو كلفني سهم العين